تفتح باي ديفولت على صفحة السيتنج، بتلاقي عندك هنا فوق الفيرجن. خلي بالك المتصفح مش بيحصل له ابديت اوتوماتيك. ليه؟ لان المتصفحات ديت مختلفة شوية عن المتصفحات العادية. في بعض الناس بتحب تشتغل فيرجن معين، بيكون هي خلاص مظبطة شغلها عليه ومش عايزة اي تحديثات، عايز تشتغل بالفيرجن ده. فعشان كده احنا بنخلي الابديت اختياري. لو انت عايز تعمل ابديت لازم تروح على موقع السوشيال براوزر وتعمل داونلود وتسطبه تاني. وما تخافش، انت لما بتسطب السوشيال براوزر تاني مش بيمسح القديم، انت مش محتاج تمسح القديم. سيب القديم زي ما هو وسطب الجديد، وهو هيحصل اوفر رايت اوتوماتيك ومش هيمسح الداتا، يعني هيحافظ على الداتا بتاعتك. الداتا دي موجوده فين؟ هتلاقي في عندك هنا زرار اسمه اوبن سوشيال براوزر داتا فولدر. لو عملت كليك عليها هيفتح لك الفولدر بتاع السوشيال داتا اللي فيه كل بياناته متصفحه. خلي بالك لو انت مسطب اكتر من نسخه على الجهاز في اماكن مختلفه، فكل نسخه هيكون لها السوشيال داتا الخاصه بيها. هتلاقي عندك هنا كده يوزر داش كده، دي كلها الحسابات اللي عندك. كل حساب من ده لو دخلت فيه هتلاقي فيه كل حاجة خاصة بيك، البارتيشن والداتا والحاجات السيكوريتي بتاعتك. وهتلاقي فيها الكاش والكوكي واللوكال ستورج وكل بيانات. فكل يوزر من ده هو بروفايل عندك على الجهاز، وكل بروفايل من ده يعتبر متصفح خاص بيك منفصل تماما. ده كده الفولدرات اللي احنا بنتكلم عليها، ان كل حساب بيكون ليه فولدر عندك داخل السوشيال داتا. وقلنا الفولدر ده هو اهم حاجه، دي كلها بيانات المتصفح لازم تاخد منه باك اب باستمرار. لو انت خايف ان الفولدر ده يتدلت غصب عنك او يتمسح، او عايز تنقله من جهاز لجهاز، انقل الفولدر ده بس للجهاز التاني وسطب السوشيال براوزر وحط الفولدر ده جواه زي ما عملنا في الفيديو اللي فات. هيشتغل معاكم متصفح بكل البيانات بتاعتك. نرجع تاني